في ناس بتقول الحب كل حاجة، وناس تانية بتقول الجواز مش حب بس، ده مشروع حياة. طب مين فيهم عنده حق؟ وهل فعلا نوع البداية هو اللي بيحدد النهاية؟ في الفيديو ده هنتكلم عن كل المعتقدات والأفكار الغلط، ونقول لك العلم والدراسات بتقول إيه، وإزاي تقدر تزود فرص نجاح العلاقة دي أيا كانت الطريقة اللي اخترتها، جواز تقليدي ولا جواز عن حب. أول حاجة هنتكلم عنها هي الأفكار المنتشرة بين الناس، في الأغلب ما بتبقاش صح، زي مثلا الجواز عن حب دايما أحسن. مش بالضرورة، الرضا بيعلى وينزل على حسب التواصل والاحترام وإدارة الخلافات، مش بس قوة المشاعر في البداية. أو إن الجواز التقليدي ما فيهوش مشاعر، مش صح. في ثقافات كتير القبول والود بيكبروا فيها بعد الجواز، ومع الوقت بيتحول لارتباط قوي. أو إن الحب يقل يبقى الجواز فشل، مش حقيقي. الطبيعي إن الشغف يهدى، بس القرب العاطفي والدفء والمودة والرحمة هما اللي بيشيلوا العلاقة على المدى الطويل. طيب، التجارب بتقول إن الرضا الزوجي بيتأثر أكتر بجودة التواصل على الخلافات، دعم العيلة، التوافق القيمي أكتر من طريقة التعارف نفسها. وفي دراسات في ثقافات مختلفة كتير بتقول إن الجواز عن حب بيبتدي بدرجة رضا أعلى، بس ممكن يقل مع الوقت لو التوقعات كانت خيالية أو ما تعلموش إزاي يديروا الخلافات ما بينهم. والجواز التقليدي بيبتدي برضا متوسط ماشي، لكن مع الألفة والاحترام المتبادل مع شوية دعم من الأسرة الرضا ده بيزيد مع الوقت. يعني في الآخر المهارات والسلوكيات اليومية هي اللي بتحدد إيه اللي بيحصل في العلاقة بعد الجواز، مش الرومانسية أو اتعرفتوا على بعض إزاي. طيب، إيه هي المزايا والتحديات اللي بتقابل كل طريقة منهم؟ من مميزات الجواز عن حب معرفة أعمق بالمشاعر من بدري، كيمياء أعلى، وذكريات مشتركة بتقوي الترابط ما بينهم. في البداية بيبقى عندهم دافع أقوى يحلوا المشاكل ويكملوا مع بعض، بس ساعات التوقعات الوردية الزيادة بتتخبط في صدمة الواقع، مصاريف، مسؤوليات، واختلافات. في ناس بتتجاهل المشاكل بدعوى إن الحب هيصلح كل حاجة، وأوقات بيبقى صعب تفصل القلب عن العقل وأنت بتاخد قرار الجواز. نيجي بقى للجواز التقليدي، دخول العيلة من بدري بيقلل فرص عدم التوافق الثقافي، بمعنى أدق سقف توقعات واقعي من البداية، ومع الوقت الود بيكبر واحدة واحدة. ومن مشاكله لما بيكون مفيش مساحة اختيار حقيقي، خطر عدم الرضا بيبقى أكبر. ولو تدخل العيلة كبير ده ممكن يخنق العلاقة. ولو مفيش انجذاب أو قبول من البداية البناء بيبقى صعب. طيب، نيجي بقى لليه الجوازات بتتعطل أصلا بغض النظر عن نوعها. ممكن يكون بسبب التواصل الضعيف ما بين الطرفين، أو مفيش تفاهم وقت الخناق، أو سخرية، أو مفيش اتفاق على الأمور المادية وأدوار البيت، كل واحد دوره إيه في البيت. أو تدخلات الأهل بشكل كبير ومبالغ فيه بتخلي أي مشكلة تكبر 10 مرات. والتوقعات الرومانسية والجنسية اللي مش واقعية بتتحول لإحباط وصدمة بعد الجواز، أو ما يبقاش في وقت لبعض، الوقت كله للشغل، وده بيخلي العلاقة تبقى باردة. طب إزاي ممكن نختار صح قبل الجواز؟ تعالوا نراجع مع بعض تشيك ليست سريعة كده على الحاجات المهمة اللي ممكن نركز عليها. أول حاجة هي القيم الأساسية زي الدين والأخلاق والمستوى الاجتماعي. تاني حاجة ودي مهمة جدا نمط الحياة، الصحاب، الهوايات، تقسيم الوقت، ودول لو مش متقاربين فيهم هتحصل مشاكل كتير. التواصل وقت الضغط، هل بتعرفوا تتواصلوا مع بعض لما بيكون في مشكلة ولا كل مشكلة صغيرة بتولع النار؟ الحدود مع الأهل، هل في احترام واضح ولا كل شوية تدخلات بتخلي المشاكل تكبر؟ الصحة النفسية والديون والمسؤوليات، كل الحاجات دي لازم تكون واضحة من غير تجميل. لازم يكون في كيمياء قبول ما بينكم، مش لازم يبقى حب سينما، بس لازم يكون في إعجاب وقبول حقيقي.
بس قبل ما تقولوا كلمة تمام، في أسئلة لازم تسألوها الأول. إيه هي الخطوط الحمراء عند كل واحد؟ الحاجات اللي استحالة نتنازل عنها. إزاي بنحل الخلافات سواء خلاف كبير أو خلاف صغير؟ مين فينا بيهدي ومين فينا بيسخن؟ الخطة المالية في أول الجواز، هنصرف إزاي وهنوفر إزاي؟ توقعاتنا عن العلاقة الحميمية بالخصوصية وحدود ولحد فين نقدر نتكلم بصراحة. حدود الأهل في التدخل في العلاقة واستقلال قراراتنا دي من أهم النقط اللي بتحدد قوة العلاقة من الأول. خطط الشغل والسكن والسفر ومين يساعد في البيت، الحاجات دي لو مش واضحة من الأول المشاكل هتتراكم بسرعة. نيجي بقى للرايات الحمراء اللي لو موجودة لازم تفكر تاني. الكذب الكتير، التهرب، ووعود ما بتطبقش، التفاصيل دي بتاكل الثقة حتة حتة. التقليل أو السخرية وقت الخلاف مش بس بيزود المشكلة، ده كمان بيكسر القلب ويهد الثقة. التحكم المبالغ فيه أو الغيرة الأوفر يخلي العلاقة زنزانة بدل ما تكون بيت فيه أمان. لو في استهانة بموافقتك أو حدودك الشخصية أو حتى ضغط جسدي أو عاطفي، دي إشارة خطر كبيرة ما ينفعش تتجاهلها. لما يكون في نوع من أنواع الإدمان ومفيش حتى نية للعلاج أو في عنف لفظ أو بدني، دي مشاكل مش بسيطة، دي علامات حمراء بتقولك لازم وقف. طيب أنهي علاقة فيهم الأنجح؟ الأنجح مش نوع العلاقة، الأنجح هما الاتنين اللي مرتبطين نفسهم وسلوكهم اليومي اللي بيبنوا بيه العلاقة. اللي يفرق فعلا التواصل الواضح ومعاه احترام ولطف، ده وقت الخلاف ده اللي يحافظ على العلاقة ويخليها قوية. المرونة في العلاقة إنكم تتعلموا من بعض ومن الحياة طول الوقت هو ده اللي يخلي العلاقة تنجح. الاتفاق على خطة مالية واضحة بتخلي المشاكل تقل وتدي للعلاقة أمان. الحدود مع الأهل بتخلي العلاقة أقوى، تحافظ على الخصوصية. التجديد في الرومانسية، الاهتمام بالعلاقة الحميمية بتفاهم واحترام، ده اللي بيخلي الجواز يفضل عايش. وإنكم تطلبوا مساعدة وقت ما تكونوا محتاجينها زي استشارة أسرية أو نفسية، ممكن يكون هو المفتاح اللي ينقذ العلاقة. دي بقى شوية خطوات عملية ممكن تزود فرص النجاح بغض النظر عن نوع العلاقة. اعملوا اجتماع أسبوعي تراجعوا اللي فات، تخططوا للي جاي، وتصفوا أي زعل قبل ما يبدأ. خلّي بينكم قعدة كل يوم تتكلموا فيها من غير أي موبايلات وتركّزوا مع بعض. اعملوا لنفسكم ميعاد كل أسبوع أو كل أسبوعين تخرجوا فيه، حتى لو خروجة بسيطة، المهم تفضلوا قريبين. اتفقوا على ميزانية مشتركة واضحة مع مصروف شخصي لكل واحد فيكم علشان كله يبقى مرتاح. اتفقوا من الأول الخناقات تبقى من غير شتيمة أو سخرية أو انسحاب ممكن يطوّل الموضوع. التقدير اليومي مش محتاج حاجة كبيرة، ممكن كلمة حلوة، رسالة بسيطة، أو حتى حضن بيغير المزاج كله. لو في عقد أو ضغط نفسي، جلسات الإرشاد من بدري بتفرق جدا وبتمنع المشاكل تكبر وتتعقد. في الآخر الحب بداية حلوة والقبول بداية حكيمة، بس اللي بيحافظ على الجواز مش البداية، دي الصيانة اليومية. سواء جوازك كان عن حب أو تقليدي، لو في احترام وتواصل وتجديد النجاح ليكوا انتوا الاتنين.